السلام عليكم. اذا نكملوا المراجعه على الامتحان الجهوي وندوزوا للنموذج الثالث من هذا الامتحان. اللي مازال ما خدمش النماذج اللي شفنا قبل يعاود يخدمهم. ما تنساوش تعاودوا تخدموا حتى لي كونترول اللي شفنا، يعني داك لي موديل دو كونترول راه حتى هما غادي يفيدوكم وفيهم اسئله اللي يقدروا يتعاودوا يتحطوا في الامتحان. اذا نبداو بليكزارسيس 1. او بالنسبه للاكزامان ريجيونال راه 8 النقاط، راه سهل انكم تضمنوهم لان كيكونوا اسئله غير ديال استرداد المعارف، يعني عطيناكم شي معارف كتردوهم لينا، يعني تقرا الدرس ديالك راه غتقد تجاوب على هاد النوع ديال الاسئله اللي كيكون محدد ليهم 8 ديال النقاط. 8 ديال النقاط اخرين كيكونوا محددين الاسئله، يعني لي زابليكاسيون تعرفوا تطبقوا العلاقات وتخدموا بهم. كيكون فيه اما ريبوندر بار فري او فو، لا روليي بار اون فليش، ولا كومبليتي لي فراز، ولا كيعطيوكم فيهم حتى دوني دي ديفينيسيون، يعني لي ديفينيسيون اللي شفتو في الدروس ديالكم. بالنسبه ليكزارسيس 2 كيكون عليه 8 ديال النقاط، كيكون اكزارسيس دابليكاسيون، يعني هنا فين غادي تخدم بالعلاقات اللي شفتي، يعني غادي تطبق داك العلاقات وتحسب. بالنسبه ليكزارسيس 3 كيكون سيتوياسيون بروبليم، كيكون عليه 4 ديال النقاط. نبداو l'exercice 1. Remplir les espaces vides avec ce qui convient. Un corps mobile peut être en mouvement 2 si tous les segments du corps conservent la même direction. أو إلا كنتو عارفين مزيان تفرقوا ما بين mouvement de translation et mouvement de rotation، يعني تعرفوا التعريف ديال كل type de mouvement، راه غادي تعرفوا تجاوبوا على هاد la question. Alors un corps mobile peut être en mouvement de translation، لأن mouvement de translation هي الا خدينا في هذه الحاله اي سيغمون، يعني قطعه في هذا لو كور وتبعنا يعني لو موفمون ديالها، كنلقاو بان هذا لو سيغمون كتبقى باراليل ا لوي ميم، يعني ما كيتبدلش لا ديريكسيون ديال هذا لو سيغمون. Et en mouvement 2, c'est tous les points du mobile ont une trajectoire circulaire autour d'un axe fixe. Alors هذه mouvement de rotation، يعني كيكون لي بوين كاملين ديال هاد لي كور كيكون عندهم تراجيكتوار سيركولار اللي كيدوروا على ميم اكس. او لا لوا دوم سيكري، بالنسبه لا لوا دوم سي يو est égal R fois I. L'unité de la résistance dans le système international هنا اي، يعني l'unité ديال la résistance هي l'homme. والجمله الاخيره quand un corps change sa position par rapport à un référentiel on dit qu'il est en mouvement. Et quand il ne change pas de position par rapport au référentiel, on dit qu'il est au repos. Alors, هذا في الدرس الأول ديال mouvement et repos. يعني كنتعرفوا على mouvement et repos par rapport à un référentiel. De répondre par vrai ou faux. Le poids net d'une boîte de sucre est 500 grammes. Alors, 500 grammes, c'est la masse, mais chez le poids, c'est faux. Alors, le respect du code de la route permet de réduire les accidents de la route. بطبيعة الحال إلا احترمنا لو كود دو لا روت، يعني مثلا نحترموا السرعة اللي محددينها إلى غير ذلك، راه غادي ينقصوا لي زاكسيدون. alors هنا سي فري. plus l'intensité de pesanteur est important plus le poids est important. alors l'intensité de poids العلاقة ديالو مع l'intensité de pesanteur c'est M fois G. alors إلا كانت هاد G كبيرة راه حتى l'intensité de pesanteur راه كتكون كبيرة. هنا سي فري. La distance de réaction ne dépend pas de l'état du conducteur. Alors là c'est faux لأن la distance de réaction راه كتعلق بليتا du conducteur، يعني الحالة ديال السائق. كل ما كان هاد لو كوندكتور مركز مزيان راه حتى لو طون دو رياكسيون، داك الوقت اللي كياخدو باش يشد الفران راه كيكون صغير، وبالتالي la distance de réaction راه كتكون صغيرة. Alors 3. Représenter le schéma du circuit électrique nécessaire pour la confirmation expérimentale de la loi d'Ohm pour un conducteur ohmique. Alors la loi d'Ohm pour un conducteur ohmique c'est U est égal R fois I. Alors باش نتأكدوا من هاد la relation اللي كتجمع ما بين هاد لي غروندور هادو كنستعملوا واحد لو مونتاج électrique. Alors هاد لو مونتاج كنحتاجو فيه هاد لو كوندكتور دو ريزيستانس R اللي دايز فيه واحد لو كورون électrique. donc هنايا ان جينيراتور réglable اللي نقدروا نبدلوا لا طونسيون ديالو. او باش نعرفوا لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هذا لو كوندكتور اوميك كنستعملوا ان امبيرمتر. الوغ نحطوا لامبيرمتر فيما بغينا في هذا السيركوي ويكون اون سيري.
باش نعرفوا la tension entre les bornes du conducteur ohmique خاصنا un voltmètre. Le voltmètre se branche en parallèle. Alors هنايا un voltmètre entre les bornes du conducteur ohmique. Alors هذا هو le montage expérimental. De l'exercice 2, un solide S de masse M est en équilibre sur un plan horizontal. Alors on dit un solide sur un plan horizontal. Faire le bilan des forces exercées sur le solide. Alors les forces exercées sur le solide, il y a deux forces. Le poids du solide, la force exercée par la terre sur le solide, ou la réaction, ou la force exercée par le plan horizontal. يعني هاد le solide محطوط على هاد المستوى الأفقي، بالتالي كاين واحد لو كونتاكت بيناتهم. alors كاين la force exercée par ce plan horizontal اللي من بعد غتبداو تسميوها la réaction du plan. alors كاينين deux forces. ولا بغينا نزيدو معلومات اخرى يعني لو تيب دو لا فورس راه هاد لا فورس exercée par le plan horizontal راه force de contact لأن كاين واحد لو contact entre le solide et le plan horizontal. alors هنايا force de contact. وبالنسبة le poids force à distance. force à distance. Deux corps représentent la force R et quelle est son intensité. alors بالنسبة la force R هي اللي عطاونا la représentation ديالها. إذا le sens ديالها vers le haut وبداوها من البوان A. إذا هاد la force R إما غادي تكون هاد la force يعني la force exercée par le plan horizontal sur S ou là le poids du solide. alors ما يمكنلاش تكون le poids du solide لأن le poids دائما كيكون vers le bas وكنبداوه من le centre de gravité du solide. alors هاد R c'est la force exercée par le plan horizontal sur S. alors بلا ما نعاود نكتبها طلبوا منا اننا نحددوا l'intensité ديالها. alors كيفاش غادي نعرفوا l'intensité ديالها؟ غادي نعتمدوا على هاد لا فيغور، على هاد لا ريبريزونطاسيون. غادي نشوفوا شحال لا لونغور ديال هاد لا فليش. alors الا حسبنا هنايا غادي نلقاو 1.5 سنتيمتر وعطاونا ليشيل اللي استعملوا. عطاونا 1 سنتيمتر كتمثل 6 نيوتن. حنا شحال لقينا 1.5 سنتيمتر. alors شحال كتمثل 1.5 سنتيمتر من نيوتن؟ الا حسبنا نديروا القاعده الثلاثيه، نديروا هذه في هذه مقسومه على 1 سنتيمتر غنلقاو 9 نيوتن. وبالتالي l'intensité de R سي 9 نيوتن. يعني اعتمدنا على ليشيل. يعني هذه هي الطريقه فاش كيعطيوكم لا ريبريزونطاسيون دو لا فورس كيطلبوا منكم ان تجبدوا لانتونسيتي. يعني كتحسبوا بالمسطره شحال لا لونغور، شحال الطول ديال هاد السهم هذا وكتطبقوا l'échelle اللي عندكم. 3. En appliquant les conditions d'équilibre, déterminer les caractéristiques du poids du solide S. alors هنا ضروري ما تذكروا les conditions d'équilibre. عاد تستنتجوا les caractéristiques du poids. alors بالنسبه les conditions d'équilibre غندي هنايا هاد le corps S ولا le solide est en équilibre sous l'action de deux forces. شكون هما هاد les forces؟ كاين P le poids du solide وكاين R هاد la force exercée par le plan horizontal. alors d'après les conditions d'équilibre يعني هنايا كنذكروا les conditions d'équilibre on déduit que les deux forces غيكون عندهم même ligne d'action même intensité وغيكون عندهم le sens opposé. وبالتالي دابا نقدروا نستنتجوا les caractéristiques du poids. alors نبداو بالpoint d'application. alors هنا راه قلبتهم c'est le point d'application دائما c'est le centre de gravité du solide هي هاد البوان G. بالنسبة la ligne d'action c'est la verticale qui passe par G ou la verticale qui passe par A ولا نقدروا نقولوا la droite AG يعني même chose. راه غادي يكون هاد لا droite هاد عندهم même ligne d'action هاد les deux forces P et R. بالنسبة le sens puisque هاد R راه من A vers le haut راه بطبيعة الحال la force الاخرى غادي تكون vers le bas. alors كنقولوا de G vers le bas. بالنسبة l'intensité alors كيكون عندهم même intensité يعني P est égal R est égal 9 نيوتن. يعني لقينا في هذه 9 نيوتن راه حتى l'intensité de poids غادي تكون 9 نيوتن. 4. Représenter P avec même échelle que R. alors pour représenter le poids كنبداو من le point d'application. alors c'est le point G vers le bas يعني هاد السهم غيكون موجه vers le bas وشحال الطول ديالو غيكون 1.5 سنتيمتر لأن لو بوا P est égal 9 نيوتن.
كنطبقوا هاد لاشيل يعني خاصنا 1.5 سنتيمتر الطول ديال هاد لا فلاش، وبالتالي كنبداو من الجي فيرتيكالمون فيغ لو با ونحسبوا بالمسطره خص يكون الطول هنايا 1.5 سنتيمتر. Alors 5 déduire la masse du solide, on donne G est égal à 10 newtons par kilogramme. Alors on sait que P est égal à M fois G. Alors la relation entre l'intensité du poids ou la masse, on a بغينا نحسبوا la masse. C'est P divisé par G. Alors P c'est 9 newtons divisé par 10 newtons par kilogramme. Les radius atteint 0,9 la masse en kilogramme. يعني هادي غادي تكون بنيوتن، هادي بنيوتن par kilogramme. Alors كنختازلو la masse غادي تكون en kilogramme. Alors 2, on considère le corps solide S en mouvement sur un plan horizontal. يعني دابا هاد le corps راه كيتحرك على هاد le plan horizontal. Alors par la technique de la chronophotographie, on obtient l'enregistrement ci-dessous qui montre les positions d'un point M du corps S pendant les intervalles de temps successifs égales à 40 millisecondes. Alors هذا هو l'enregistrement، يعني كل 40 millisecondes كناخدو une photo باش تبين لنا البوزيسيون ديال هاد البوين ام لو سوليد، يعني فين وصلت في البوزيسيون ديالها. في الاول راه كانت في بوزيسيون ام 0، فاش دازت 40 مليسكوند راه وصلت لام 1، فاش دازت 40 مليسكوند وصلت لبوزيسيون ام 2 اكسيتيرا. وما بين يعني كل نقطه ونقطه راه كاين 2 سنتيمتر. ان déterminer en mètres par seconde la vitesse entre les points M1 et M2 puis entre M3 et M4. Alors بالنسبة la vitesse c'est la distance divisée par la durée. Alors هنايا بالنسبة la distance D راه هي entre M1 et M2. Alors entre M1 et M2 راه قالوا لنا c'est 2 cm. Alors هنا c'est 2 cm خاصنا نحولوها لمتر. Alors c'est 0,02 mètres. بالنسبة la durée ما بين M1 و M2 c'est 40 millisecondes. Alors خصنا نحولوها لسكوند كنقسموها على 1000 وبالتالي غادي تعطينا 0,04 سكوند. هاد كنطبقو هنايا في تيغال دي غادي نعوضوها ب 0,02 وبالنسبه لدلتا تي سي 0,04. الوغ ما تنساوش دائما لا ديستانس خصها تكون بالمتر وبالنسبه لا ديوري خصها تكون بالسكوند. اذا كنحسبو كنلقاو سي 0,5 متر بار سكوند. Alors بالنسبة لا فيتاس entre M3 et M4 نفس الطريقة، يعني هنا غتبدلو M3 M4 ما بين M3 M4 راه لا ديستانس سي 2 سنتيمتر وبالتالي راه ما غادي تبدل حتى حاجة من هنا وغادي تلقاو لا فيتاس سي 0,5 متر بار سكوند، يعني لا فيتاس كتبقى كونستونت. 2. Quelle est la nature du mouvement du corps S? Justifiez ta réponse. Alors بالنسبة لا nature du mouvement راها mouvement. Alors هنا نكتبو mouvement uniforme. علاش uniforme؟ لأن هاد المسافات هاد لي ديستانس parcouru pendant des temps égaux sont égales، يعني المسافات المقطوعة في نفس المدة الزمنية كتبقى مسافات متساوية وبالتالي لا فيتاس غادي تبقى constante au cours du temps. Alors le mouvement est uniforme في هاد الحالة. De l'exercice 3 يعني في l'électricité dans un montage électrique domestique quand on branche un four électrique عطاونا المعلومات يعني la puissance nominale ou la tension nominale au même temps avec les deux appareils électriques suivants, machine à laver et réfrigérateur. Le déjoncteur coupe automatiquement le courant، يعني كيتقطع le courant على هاد الدار هادي اللي كنخدموا فيها هاد لي 3 appareils في نفس الوقت. عطاونا هنا معلومات la tension efficace du montage électrique domestique et 220 volts. Alors هاد la tension efficace يعني فاش كيكون واحد la tension variable ماشي tension continue ولا courant continu راه كنخدمو هنايا بلا tension efficace ou l'intensité de courant efficace. Alors le déjoncteur est réglé sur la valeur maximale de l'intensité efficace du courant électrique alors de 15 ampères. Alors 1. Déterminer en justifiant la réponse la cause de la coupure automatique de courant électrique quand on branche en même temps le four avec les deux autres appareils. يعني في هذا السؤال مطلوب منا نعطيو التعليل علاش تقطعت الالكتريسيتي لو كورون فاش خدمنا هاد لي 3 appareils.
هنا اما كنخدموا بهاد لانتونسيتي دو كورون ماكسيمال ولا نقدروا نخدموا بلا بويسونس ماكسيمال اللي بغينا. الوغ هنا غادي نخدم انا بلا بويسونس ماكسيمال. تقدروا تعاودوا نفس لي زيتاب مي تخدموا بهاد لانتونسيتي دو كورون ماكسيمال. الوغ اول حاجه شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نحسبوا شحال لا بويسونس ماكسيمال في هاد الحاله. اون كالكول لا بويسونس électrique maximale qui peut supporter cette installation، يعني اللي مسموح بها في هاد الانستالاسيون، في هاد التركيب المنزلي. يعني لا بويسونس ماكسيمال الا بغينا نحسبوها هي اي فوا اي ماكسيمال. اي ماكسيمال هي هادي. الوغ او راه عطاوها لنا سي 220 فولت، وبالنسبه لاي سي 15 امبير. كنحسبوا لا بويسونس ماكسيمال هي 3300 واط. الوغ دابا شنو خاصنا نديرو؟ اننا نحسبوا لا بويسونس توتال كونسومي باغ لي زاباراي كاملين ونقارنوها مع هاد لا بويسونس ماكسيمال. الا حسبنا لا بويسونس توتال، ها هي لا بويسونس الاولى ديال لو فور الكتريك، لا بويسونس الثانيه ديال لا ماشين ا لافي، لا بويسونس الثالثه ديال الريفريجيراتور. غادي نجمعوهم بثلاثه، غادي نلقاو سي 4980 واط. غادي نقارنوا هاد لي دو بويسونس. الوغ كنلقاو بان لا بويسونس توتال كبيره من لا بويسونس ماكسيمال. الوغ هذا هو السبب علاش تقطع هاد الالكتريسيتي على هاد الانستالاسيون هادي. يعني la cause de la coupure automatique de courant c'est que la puissance totale est supérieure à la puissance maximale. كما تقدروا تخدموا بطريقه اخرى، يعني تخدموا بلانتونسيتي دو كورون ماكسيمال هي هادي. شنو غادي ديروا؟ هاد لانتونسيتي دو كورون ماكسيمال يعني هادي اللي يقدر يتحملها لو ديجانكتور. يعني الا داز تقل من هاد لانتونسيتي دو كورون راه ما غاديش يقطع لو كورون الكتريك. الا داز كثر من هاد لانتونسيتي دو كورون كثر من 15 امبير راه هاد لو ديجانكتور غادي يقطع لو كورون على هاد لانستالاسيون دوميستيك، يعني باش كيحمي هاد لانستالاسيون. شنو كديروا في هاد الحاله؟ غادي تحسبوا لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في شاك اباراي الكتريك. يعني تحسبوا لانتونسيتي دو كورون اللي كاينه هنا واللي هنا واللي في هاد لاباراي، غتجمعوهم بثلاثه غادي تلقاو بان راه كبر من 15 امبير. Deux parmi les appareils électriques précédents, quels sont ceux qui peuvent être branchés en même temps sans coupure automatique du courant électrique dont ce montage domestique justifie. Alors نطلبوا منا شكون هما لي زاباراي الاجهزه اللي نقدروا نخدموهم في نفس الوقت بلا ما يتقطع هذا لو كورون الكتريك. لو هنا غادي ندرسوا الحالات، غادي نشوفوا الا خدمنا لو فور ولو ريفريجيراتور ولا مثلا لو فور ولا ماشين ا لافي واش غادي تقطع لو كورون. يعني غادي نحسبوا في هذه الحاله لا بويسونس توتال، يعني هي لا بويسونس ديال لو فور بلس لا بويسونس ديال لا ماشين ا لافي، لقاو هي 4800 واط. الوغ هاد لا بويسونس توتال كبيره من لا بويسونس ماكسيمال اللي حسبناها قبل، وبالتالي ما نقدروش نخدموا هاد لي دو زاباراي في نفس الوقت، لان الا خدمناهم في نفس الوقت بطبيعه الحال هاد الديجانكتور غادي يقطع لو كورون الكتريك. بالنسبه للحاله الثانيه الا خدمنا لو فور بلس ريفريجيراتور بنفس الطريقه غادي نحسبوا لا بويسونس توتال في هذه الحاله غادي نلقاوها صغر من لا بويسونس ماكسيمال، اذا نقدروا نخدموهم في نفس الوقت. وبالنسبه للحاله الثالثه الا خدمنا لا ماشين ا لافي ولا ريفريجيراتور الوغ لا بويسونس توتال الا حسبناها في هذه الحاله صغر من لا بويسونس ماكسيمال، وبالتالي نقدروا نخدموهم في نفس الوقت. اذا شكون هما لي زاباراي اللي نقدروا نخدموهم في نفس الوقت بلا ما يتقطع لو كورون الكتريك؟ هو لو فور ريفريجيراتور ولا لا ماشين ا لافي ريفريجيراتور. يعني ما نقدروش نخدموهم بثلاثه وما نقدروش نخدموا لو فور ولا ماشين ا لافي في نفس الوقت.